طب انت دلوقتي منزل كتاب لسه هينزل عن الاخطاء. هل الكتاب ده عن الاخطاء اللي انت وقعت فيها وانت بتفتح البيزنس ده، وبعد كده الحاجات اللي اتعلمتها من الناس اللي اشتغلت معاها؟ يعني انا متخيله انه ده هيبقى الكتاب طبعا. هو الكتاب عن الحاجات اللي كان نفسي حد يقولها لي على مدار ال 15 سنه اللي فاتوا. طب ايه اهم 3 حاجات كان نفسك حد يقولها لك قبل ما تبتدي الرحله دي؟ اهم 3 حاجات. الابداع مش حاجه كويسه. مش حاجه كويسه ازاي؟ الابداع از اوفر ريتد قوي. كله عايز يبقى مبدع وكله عايز يبقى في احنا بقينا في عصر الابداع فيه بقى مارجنال قوي، بقى حدي قوي. ما عادش في اختراعات كبيره عملاقه هتخترع. فانت رهانك الامن دلوقتي هو انك تكوبي بيست كل اللي تفكر فيه ازاي تعمله بطريقه اسهل درجه. يعني ابلكيشن زي الابلكيشن بتاع توصيل الاكل دي ما اخترعتش حاجه، هي خلت الدليفري اللي موجود عملته بشكل اسهل. انا بقوله انا ما اخترعتش حاجه على فكره. انا لقيت ان في جاب في الماركت في حته حد يفسر البيزنس كونسبتس للناس بالعربي بسهوله بلغه الافريج محمد، وده اللي انا عملته. فما تبدعش. الحاجه اللي دائما وابدا تكسب الابداع وتكسب الموهبه وتكسب كل حاجه، الالتزام والسيستم. الالتزام والسيستم دي حاجه بتبقى اللي بيخش بيزنس ما بيفكرش فيها. اللي بيخش اي حاجه، اللي بيخش اي حاجه، اغلب الموهوبين بيفشلوا في حياتهم. لا بس دي كلمه قاسيه جدا جدا، ولكنها حقيقه. ليه بقى؟ لا ليه؟ ده كده انت زعلتني جدا. لا ليه؟ الموهوب والمبدع رهينه مزاجه. مزاجه حلو هيشتغل حلو، مزاجه وحش مفيش ابداع. بس في مبدعين عندهم ديسيبلين وعندهم التزام. هو المبدع عموما مش ملتزم، المبدع بيجبر نفسه على الالتزام. يعني حضرتك لو اشتغلتي مع اي حد في اي مجال ابداعي، في مصطلح كده يقول لك انا عندي كريتيف بلوك. يعني ايه كريتيف بلوك؟ يعني الغزاله مش رايقه عشان تطلع حاجه. وانا من الحاجات اللي باسل اللي علمها لي، باسل الكناني اللي علمها لي. انا طول عمري شايف ان انا مش موهوب في الخناقات وفي الضرب. باسل كان بيخليني اكرر الضربه 1000 مره مثلا، لحد وما يعني كان واحد يقول لك بقى مش عايز بقى جو جاكي شان وبتاع، انت راجل رجلك طويله، هتضرب برجلك بالطريقه الفلانيه، ما تخترعش. وكان بيقول لنا حاجه كده، يعني يقول لك بروسلي يقول لك انا ما بخافش من الراجل اللي اتدرب على 1000 ضربه، بس هترعب من الراجل اللي اتدرب على ضربه واحده 1000 مره. ودي الايشو اللي الناس الجديده بتقابلها، اللي هم الفريش جراديوس دلوقتي بيقابلوها. كل واحد عايز يبدا، كل واحد انا عايز اعمل ابلكيشن، انا عايز ابقى زي مارك زوكربيرج. يا عم ايه ده بس كده على نفسك.